خلاص هكذا، خلاص بزاف، خلاص. جاري مسح الذاكرة. 3 2 1. ها وين راني؟ ويدي علاش راهي مضروبة؟ شكون اللي دار لي هكذا؟ وانا علاش مانيش متفكرة والو؟ إسراء واش كاين؟ وعلاش راك؟ واش صرالك؟ واش دارولك؟ دقيقة دقيقة. شنو هاد؟ أروحي لازم راني نقول لك دقيقة. اسمني إسراء، راني ناسية كلش. باينة la mémoire تاعك راحت. انا يا احمد راجلك. راجلي، بصح انت علاش ما نسيت والو؟ Normalement كامل نكونوا نسينا. ما فهمتش كيفاش هاد الخطرة ما نسيتش، بالك كاين خطأ في النظام. معليش puisque ما نسيت والو، شكون اللي دار لي هكذا في يدي؟ ما على باليش، هذا وين دخلت للدار بالك طحتي. اروحي اروحي نعقمو الجرح. هاني. واش وليتي شوية دوكا؟ ايه صح. خلاص ما تقلقيش روحك، انا نروح نطيب، انتي روحي ريحي. خلاص مالا انا نروح نتكسل شوية. هو عمره ما نسى حاجة، انتي دايما اللي تنساي. اسراء روحي ناكل الماكلة واجدة. خلاص هاني دوك نجي. ودرت لك même الشربه تاعك اللي تحبيها. كيفاش بنينه؟ بنينه، يعطيك الصحة. هذا ماشي راجلك، لازم تلقاي تليفونك. على واش راكي تحوسي؟ ها؟ لا لا برك دا خاطري قلت نحوس على التليفون تاعي باش نكونيكتي به. Déjà على بالك وراه؟ علاش ما على بالكش؟ اي حقا نسيتي. واش كاين؟ يا اخي تليفونك مكسر déjà، en plus انتي ما تحبيش ديري به. علاه كاين كش واحد ما يحبش يكونيكتي بالتليفون؟ ايه انتي. معليش يا سيدي، عطيني تليفوني. انتي علاش راكي حابة تقلبي في تليفونك؟ نقلب، حبيت برك نشوف تصاور بالك نتفكرك. لا لا سمحي لي، انت ما تقدريش تفكري وما حاش تقدري تفكري. Déjà خليني دوك انا مشغول نروح للخدمة. وانايا؟ انت وشنو؟ انا ما عنديش خدمة. يا اخي انت قلت لك خدمي وحبيتي تخدمي. انا ما حبيتش نخدم. او خلاص عطلتيني، خليني نروح للخدمة. ايه حقا بالك تخرجي، راني داير la sonnette في الباب، لو كان تسيي تخرجي تبدا تصوني وتلم عليك كاع الجيران، بالك ديري ناس بهدايل. لقيتو. راني جيت. واش راك دير هنا؟ ماشي normalement راك في الخدمة. ايه بصح اليوم خرجت بكري. تاني اسراء تاني ما تسمعيش هدرتي، ما تاخديش الراي نتيا، دايما نهضر معاك وما تفهميش. Déjà انت قلت لي التليفون تاعي ماهوش يمشي، بصح راهو يمشي. ها جيبيه لهنا. لا لا ما راحش نعطيهولك. قلت لك جيبي التليفون. انت شكون؟ قلت لك بلي راجلك. جاوبني، قول لي الصح sinon قول la police. كملتي؟ اصلا التليفون تاعك ما فيهش la batterie. اراي التليفون. لا لا ما راحش نعطيهولك. اراي. قلت لك ما راحش نعطيهولك. كل دوره تنساي، بصح jamais تبدلت عقليتك. عقليتك هي اللي باصاتك. شحال من خطره؟ وشنو هذا اللي شحال من خطره؟ شحال من مرة نضرب ومن بعد نحصل ومن بعد ذاكرتي تروح ومن بعد نعاود نحصل. ياه تامني jamais حسبتهم. انتي عندك هنا 5 سنين وكل شهر تعاودي تنساي. 5 في 12 60 مرة، 60 مرة، 60 مرة إسراء. دايما تنساي وما تتعلميش من أخطائك. كيفاش نتعلم؟ كما قلت انت كل دورة ننسى. صح عندك الحق، والمرة الجاية لازم ناخد حذري أكثر. انتي ما حاش تبوجي منا حتى تعاودي تنساي تاني، فهمتي؟ لازم نكتب لروحي كاش حاجة باش نتفكر كي نعاود ننسى. هو عمرو ما نسى، انتي اللي دايما تنساي. إسراء واش راكي ديري؟ نرسم. ايه وريني تشوفي واش راكي ترسمي. تاني يا إسراء تاني ما تفهميش، مالا هاكي الورقة تاعك. لا لا يرحم يماك. قلت لك déjà 100 خطرة، انت عندك 5 سنين وانت هنا و jamais قدرتي تهربي. Déjà اصلا دوك شوية هكذا تعاودي تنساي، قعدوا غير 5 دقائق برك، وانا راح نمثل بليك زعما انا عاقل وكلش، وانت راح تامني كي المهبوله. بصح انا مانيش حننسى هاد الخطرة. ياه تامني بلي كل دوره تعاودي تقولي نفس الحاجة. معليش. لو يصرى دوك لازم يحبس، حيجي نهار وحنروح منا. انت عمرك ما حتروحي منا. جاري مسح الذاكرة خلال 3 2 1. حدث خطأ ما، حدث خطأ ما. انا ما نسيتش، راني شافي على كلش، لازم نهرب. سمحي لي، معليش نسقسيك، انتيا شكون وش رانا نديرو هنا؟ سمحي لي، شاك تضحكي؟ وين رانا؟ سمحي لي، بصح شاك تضحكي؟ اخ.